الحلقة الرابعة بتبتدي بواحدة داخلة تتجسس على مصاصين الدماء وبتكتب عنهم معلومات في المذكرة بتاعتها، ودي مصاصة الدماء رابطة بشري في السرير وبتعمل معاه استغفر الله العظيم، والست مراقباهم وبعد ما خلصت راحت عضاه. ودي آخرة النجاسة يا جاك. وسمعت بعدها صوت البنت اللي بتراقبهم، ودي الدكتورة وهي بتاخد شاور وعمالة تعيط بحرقة وشكلها كده زعلانة انها رجعت بشرية، وخرجت للراجل اللي رجع بشري وبتقوله انها زعلانة من الارتداد، وقال لها ان هو كمان زعلان، وقال لها ان جوليوس عايز يموت الناس ببطء وعايز يشوف الرعب في عينيهم، وكمان عايزهم يتذللوا له، وقال لها كمان ان جوليوس هو اللي عايز يدخل المستشفى وانه مش لوحده. وصحيت فجأة الدكتورة بالليل من نومها، وفي نفس اللحظة دي صحي الراجل اللي كان مصاص دماء وقعد يصوت لما شاف قدامه بنت من اللي كانت معاهم في المستشفى مقتولة. وطبعا حضروا كلهم وشافوا المنظر وقالوا البعض انها انتحرت من يأسها وانها ما كانتش هتقدر تكمل في الوضع ده. وفانيسا طلبت من اكسل اللي هو الضابط انهم يمشوا من المكان ده كلهم، بس هو رفض. وبعدها دخل اكسل على الدكتورة ولقاها بتاخد الجزمة بتاعت البنت اللي انتحرت علشان تلبسها، وبتسأله هي بالنسبة له مصاص الدماء ولا ست. وفي اللحظة دي قال لها انا عارفك ست قبل ما اعرفك كمصاص الدماء. وسألته تاني هو ليه سابها حية بعد ما اتحولت، وقال لها علشان فانيسا وكنت حاسس ان بينك وبينها حاجة، خلينا نحل المشكلة دي. ورده ده جرحها جدا. واول ما سابها وخرج اكتشفت ان البنت اللي انتحرت صباع من صوابع ايديها متاكل بطريقة غريبة جدا. والشارع اللي بيظهر قدامنا دلوقتي ده عايش فيه مجموعة كبيرة من الناس واللي دايما متراقبين من مصاصين الدماء، لان في اتفاق ما بينهم انهم ما يموتوهمش مقابل كيس دم كل اسبوع من كل شخص. ودخلت عليهم البنت السمراء اللي كانت بتراقب مصاصين الدماء ولقت فيه مشادة كلامية بينهم. البنت عجبها الحال والوضع اللي هم فيه تحت سيطرة مصاصين الدماء، والولد بيحلم بالحرية وبيقول لهم لازم نهرب او على الاقل نحاول. وقعد يحاول يقنعهم بالهروب بس كلهم رفضوا وسابوه ومشيوا ما عدا البنت السمراء واللي قالت له اوعى تستسلم. وفي المشهد ده عرفنا ان اسمها شيماء. شيماء ازاي في مسلسل مصاصين دماء واسمه فان هيلسينج مش عارفه، بس هي شيماء. وهنا الدكتوره وهي بتوري اكسل صباع البنت وبتقول ان حد خد صباعها بعد ما ماتت، وان الحبل ساب حروق على رقبتها مش كدمات، وده معناها انها ما انتحرتش وان حد خنقها واكيد معاهم دلوقتي في المستشفى. ودخل اكسل على الناس وقت الغدا وبيحاول يشوف مين اللي قتلها، فجأة ضرب انذار الحريق وكله راح يشوف في ايه، وبكده تكون نجحت فانيسا في خطتها في ان هي تلهيهم، لان هي اللي عامله الحريق علشان تنزل وتجرب تفتح الباب وتهرب. بس هنا الولد الاسمر شافها، وفي نفس الوقت اكسل عرف ان الحريقه مقصوده وراح يشوف فانيسا فين. وفي نفس الوقت الولد الاسمر كان عايز يدور على اخته بس مش موافقها على فكره الهروب، وانه لو هيهرب هيمشي لوحده ومش عايزها تمشي معاه. وبعد ما اقنعته فتح هو الكود علشان شاف الدفتر بتاع الملاحظات اللي اكسل بيكتب فيه الكود وخدها وخرجوا. وبعد ما نزل اكسل يلحقهم كانوا هربوا فعلا. وهنا اكسل وهو بيحضر نفسه علشان يدور عليها، والدكتوره بتقوله انه مش من حقه وان كده مهمته خلاص خلصت، فقال لها هدور عليها لغايه ما يجيلي اوامر جديده. فقالت له من مين؟ ما كل الناس خلاص ماتت، وبعدين انا عاوزاك هنا علشان نشوف مين اللي قتل البنت. وفعلا اقتنع وقعد في المستشفى. وراح اكسل بعد كده للاخرس وساله عن الولد الاسمر واللي طلع اسمه محمد، وعرفه ان هو هرب. وهنا بقى بذكاء انا عرفت ان محمد دوت يبقى اخو شيماء، وان شيماء هي اخته اللي بيدور عليها. وفانيسا ومحمد قدروا انهم يوصلوا لبيتها علشان يدوروا على بنتها، وحكت لمحمد ان هو ده المكان اللي ماتت فيه. ومحمد دخل المطبخ ولقى كنز من معلبات الاكل، وفانيسا دخلت الأوضة بتاعت بنتها تعيط عليها، وبعدها قعدت تحكي لمحمد وياكلوا المعلبات ويدردشوا مع بعض. وبعدها لاحظت فانيسا في الوقت دوت ان محمد مختوم على قفاه وسألته عن الختم، وقال لها ان مصاصين الدماء هم اللي ختموه علشان هو ملكهم وبيعاملوهم كأنهم غنم ليهم. وبعد كده قرروا يمشوا علشان الوقت اتأخر جدا، وفتحت مكان سري فيه سلاح شوت جن علشان ياخدوه يمشوا. بس هي لاحظت على الأرض خطوات بنتها وعرفت ان فضلت حية حتى بعد ما هي ماتت، وانها كده نجحت في الخروج من البيت، وده اداها امل من جديد وان ممكن بنتها تكون عايشه. وراح اكسل للناس يعرفهم ان البنت ما انتحرتش واتقتلت، وبيسال مين اللي قتلها. راحت الست اللي قاعده معاهم مشاوره على فليش وهو قال لا انا ما قتلتهاش، وقام الراجل اللي اكسل قتل مراته وقال محمد اللي قتلها.
بس الأخرس قال بلغة الإشارة إن مستحيل محمد يعمل كده، وإكسل في اللحظة دي قال لهم ما ينفعش نحط كل اللوم على محمد علشان ممكن واحد مننا في الأوضة دي اللي يكون عمل العملة دي. وبيكون محمد بيتفق مع فانيسا إنه يدور معاها على بنتها على شرط إن هي تدور معاها على أخته. وهما ماشيين لقوا 2 مصاصين دماء مثبتين مجموعة من الناس رايحة قتلة واحد منهم، والتاني هرب وأنقذت الناس. بس للأسف كان في واحد منهم خلاص اتصاب وكانت هتسيبهم وتمشي هي ومحمد، بس لما لقت معاهم طفلة صغيرة قررت تساعدهم تاني وتاخدهم للمستشفى علشان يكونوا في أمان. وفي المشهد ده بيكونوا مصاصين الدماء قاعدين يتعشوا على الدم ولقمة هنية تكفي 100. واحد منهم قال إنه شاف فانيسا قريبة منهم عند الجسر وقتلت منهم 2 وإنها بتقود مجموعة من الناس، والزعيم بتاعه في اللحظة دي قال له اقتلهم معاها، فقال له بس هي قوية جدا. راح الزعيم قايل له انت بتخاف منها اكتر مني ولا ايه؟ وبعدها خد الامر ومشي. وبعد كده خرجت ست كبيرة كبارة وقالت للزعيم ما تقتلهاش واحتفظ بيها، هتنفعك وهتردك لمكانك. وبدأت تلعب في دماغه. ونرجع للمستشفى وهم خلاص بيودعوا البنت اللي ماتت وبيرموها في الزبالة. وفليش بعدها اتفق مع الأخرس انهم يثقوا في بعض. وفانيسا ماشية في الشارع مع الناس وبتحاول توصلهم للمستشفى، سمعت صوت مصاصين الدماء وهما بيتكلموا مع بعض بلغة الإشارة، وقررت تمشي لوحدها وتمشي الناس من مكان تاني علشان يكون أمان ليهم وللطفلة أكتر، وعلشان في الأساس هم عايزينها هي. وبيكون فليش بيغسل المواعين مع الأخرس وبيحكي له إن مصاصين الدماء عندهم قدرة أكتر على الشم والتذوق، وقوتهم البدنية كمان أقوى وحتى السمع، وكمان جروحهم بتخف أسرع بكتير من العادي. وبتكون فانيسا ماسكة سلاحها وواقفة المصاصين الدماء لغاية ما ظهر لها واحد منهم وبصت له بثقة كده وقالت له انت عايزني؟ طب انا اهو. وفجأة ظهر بتاع 10-15 مصاص دماء وحوطوها وبدأت تخلص عليهم واحد ورا التاني بالسلاح وشوية بالسكينة لغاية ما تلموا عليها كلهم في الآخر وكتفوها منهم لله. وبيكون محمد نجح فعلا انه ياخد الناس للمستشفى، بس للأسف من غير فانيسا. وإكسل نزل وشافهم وعرف ان فانيسا بره وقرر انه لازم يجيبها. وبتكون فانيسا مع مصاصين الدماء رابطينها وشايلينها ومودينها للزعيم بتاعهم. وانتوا بقى يا جماعة ربنا يبعد عنكم مصاصين الدماء، ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب.